جاياني تسألني أنا ليه؟ ما تروح تسألها هي. هو أنا اللي رحت لها ولا حتى هوبت ناحيتها؟ ولا هي اللي جات لي هنا لحد عندي في بيتي؟ طب أنا نوار هعيد عليك السؤال تاني. كاميليا مراتي جات قالت لك إيه؟ طب سؤال أسهل، أنت قلت لها إيه؟ عايز تعرف كاميليا مراتك حبيبة قلبك قالت لي ايه؟ اكيد. اقولك، اتفضلي. كاميليا حبيبتك جت عشان تقولي انها مش هتفرط في ورث بنتها. عايز تعرف انا رديت قلت لها ايه؟ قلت لها خدي الورث كله، مش فارق معايا، مش فارق معايا غير الونش وبس، مش عايزه غيره. قلت لها ان هي اللي فارق معاها الورث وانا اللي فارق معايا الونش. انت وكانت بتتكلم على اسمة عدل كده، قلت لها عايزه اسمة العدل خدي الفلوس كلها، ما تلزمنيش، كل اللي يلزمني الونش. خدي الفلوس وسيبيني اعيش تحت رجليه حتى لو في اوضه فوق سطوح. ما بتمليش ابدا. خلصنا بقى، احنا هنفضل نغني في الاغنيه دي كتير، ما مليتيش، هتفضلي تتاجري بالحب كده لامتى بقى؟ الست اللي تحط ايديها في ايدين اعداء جوزها، في حد يامن لها تاني؟ انا صحيح ممكن اغلط غلط، لكن اغلط التاني والله ما اعرفش، يعني حتى لو حاولت ما اعرفش. وفرت اختك للي في بطنك يا نوار. انت سألت وانا جاوبت، وانت حر بقى، صدق اللي تصدقه وكذب اللي تكذبه. انا عمري ما هبقى حر الا لما اخلص منك. تخلص مني انا؟ سبحان الله، ده انت لو لفيت الدنيا دي كلها على كعابك ما هتلاقي حد بيحبك قدي. ما نخلص بقى ونحل بعض كده بالمعروف بدل ما أذيكي. وهو في أذية أكتر من السم اللي بتبخه في وشي دلوقتي ده؟ ده أنا أهون عندي تذبحني بسكينة تلمة ولا تقول لي كلمتين زي دول. سكينة تلمة؟ والله ولا يحوى فيك، أنت جلدك تخين. خليكي نبيها نورة، الماتش خلص، أنت كده بتلعبي في الوقت الضايع. لولا الواد اللي في بطنك أنا ما كنتش أحلك. ارضي بالمقسومة نورة وبعدي عني، لا صبري ينفد وساعتها ولا حد في الدنيا يقدر يحميكي مني. هأذيكي.